السلام عليكم اشباح. في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش تتفرجوا في beIN Sports فابور HD بلا فلوس. Donc شنو نحتاجو؟ هاد ال logiciel هذا، او نحط lien في ال commentaire، وغنحتاجو ال VLC، صافي. Donc غير télécharger هاد ال logiciel، راه على شكل WinRAR، وغت installer SetApp بطريقة روتينيه. Une fois غتدخل غت installer، غتدير له ouvrir. غدير oui. Une fois تدخل ت clique على جوج اقواس. كما كتلاحظوا اخوتي القنوات، مثلا ندخلو beIN HD، كلهم خدامين اخوتي او HD داكشي. غات هنا ت clique على oui. تحية للاشباح كاملين. كما كتلاحظوا تفتحات شوية connexion ثقيلة اخوتي. ندخلو لل HD 1 عاوتاني oui. خوتي غتبقى دوز، راه كلهم خدامين. نمشيو للربعة مثلا غير باش تشوفو تأكدو. المهم اخوتي راه كاين حتى الرياضية اور sport، القنوات الاخرى. راك ت cliquer و هنا على الرياضية، كما كتلاحظوا راه كاين الرياضية، كاين كلشي، قنوات ديال الرياضة كلهم كاينين، قنوات ديال النايل سات، قنوات الافلام، قنوات ديال الراديو ديال المغرب، و كانوا تحيدوا هنا، راه كانوا تحيدوا. Donc تهلاو اشباح، راكم في القلب.